شهيد ذو أخلاق ما شاء الله عنه، أخلاق حسنة، دين، مجاهد، يحب الصلاة، حنون، نعم الزوج، نعم الأب، نعم الابن، الحمد لله ما شاء الله عنه، يحب الجهاد، طلبها ونالها الحمد لله، طول عمره بحب الجهاد، يحب أنه يستشهد في سبيل الله، الحمد لله الله أواه، تمكن منهم من قبل، تمكن منهم اليوم، والله يتقبله. كان يغار على الأقصى، يغار على عرض النساء، وعلى كل شيء كان يتهك بالأراضينا المقدسة، الحمد لله أنه تمكن منهم، إن شاء الله في جنات الخلد، الحمد لله، الله أكرمه إياها، إن شاء الله أولاده يكونوا فخورين فيه وعلى دربه بإذن الله تعالى، يكونوا زي ما بده إن شاء الله، كما يرضي الله بإذن الله تعالى. حنون صادق، شو بدي أحكي، كل شيء منيح كان فيه الحمد لله، بحبش الظلم، بحب لقاء الله، دائما بحب لقاء الله، بقول إحنا حياتنا مش هون، حياتنا عند الله، كل شيء نفسه فيه ما أدري شيء يعمله، يقول مش هون ما إحنا حياتنا، حياتنا عند الله، الحمد لله، راضي، قنوع، صبور، الحمد لله. يوم العملية إجا على الدار، بعديها راح، من يوميها ما شفته ولا بعرف عنه إشي، الحمد لله، الله أكرمه، الحمد لله، هنيئا له الشهادة، هذا فخر إلنا وإله، الحمد لله، الحمد لله، إن شاء الله الله يقدرنا نكون قد المسؤولية، الله يكرمني وأربيهم هالولاد يطلعوا زي ما بده، زي ما بده ربنا له، إن شاء الله يكونوا من حفظة القرآن، من الصالحين البارين إن شاء الله، مجاهدين في سبيل الله كمان. كنا زوجة أسير، هلأ زوجة شهيد، الحمد لله، كرامة، الحمد لله، كلنا على هالدرب، والجهاد علينا واجب، الحمد لله، كله فداء الوطن، فداء الأقصى، شيء قليل عن ربنا، الحمد لله، والله يثبتنا ويربط على قلبنا إن شاء الله، إن شاء الله عنا، والله تقول عريس ما شاء الله عنا، الحمد لله، نيال على هو ما شايف، الحمد لله، زفينا الحمد لله شهيد، زفيته هلا هو بالجنة ونياله، مبسوط هلا أكيد، والله يصبرنا عفراءه بس.